In this presentation, the third one of cardiovascular system physiology, we are speaking about cardiac cycle. The cardiac cycle is the period from the end of one heart contraction to the end of the next. And it starts by contraction of both atria, systole يعني of both atria, followed by systole of both ventricles, and then relaxation or diastole of the whole heart. Cycle is initiated from the pacemaker of the heart, which we call SA node. The action potential travel rapidly through the atria زي ما اتفقنا بالconduction system اللي هي الانترنودال والانتراتريال fiber والباكمان bundle تمام, and then through the AV node and the AV bundle into the ventricle. However, there is a delayed period of احنا اتفقنا انها 10 ثانية او 13 من الثانية in the AV node, allowing the atria to pump before the ventricle contraction عشان تسمح للبطين انه يتملي يا اولاد بالدم. The complete cardiac cycle بتستمر حوالي 8 من 10 من الثانية لو الهارت ريت 75 beat per minute. Systole of the ventricles بتستغرق 3 من 10 ثانية وريلاكسيشن او diastole 5 من 10 ثانية. لكن الاتريال سيستول 1 من 10 ثانية والاتريال diastole او relaxation 0.7 ثانية. When the heart rate increase طبعا the cardiac cycle بتشورتن, especially the diastole or relaxation. In this slide here the events of the cardiac cycle in different places. الكيرفات اللي احنا شايفينها دي من تحت لفوق يا اولاد, يعني عندنا تحت الهارت ساوندز البيتس وهم 4 انواع من الكاردياك هارت ساوندز, وعندنا بعد كده الاي سي جي اللي هو الالكتروكارديوجرام, التغيرات في البريشر اللي موجوده في الفنتركل, بعد كده التغيرات في الاتريا, بعد كده التغيرات في الاورطه, بعد كده يعني دي رسمه بتلخص كل الايفنت في الثمانيه فيزز بتوع الكاردياك سايكل. In this slide the cardiac cycle starts with the following phases. اول حاجه الاتريال سيستول اللي قلنا انها بنسميها الاتريال كونتراكشن فيز اللي هي الليت دايستول, لان بعد كده لما نقول ليت دايستول احنا بنتكلم عن البطين دلوقتي, اخر مراحل الريلاكسيشن. فهي بتبتدي بالاتريال سيستول 1 من 10 ثانيه. ايه اللي بيحصل فيها؟ الاتريا بتكونتراكت وبتضخ 30% من الفنتريكل فيلينج تو ذا فنتريكل. الاتريال بريشر بيرتفع من 4 ملم ميركوري ل 8 ويرجع تاني ل 4 في نهايه هذه المرحله عشان الاتريا بيفضي الدم بتاعه. كان في بلاد في الاتريوم, فلما عمل كونتراكشن زاد الضغط سنه من 4 ل 8 وبعدين رجع تاني 4 عشان الدم نزل through الايفي فالف اللي هي الصمامات المفتوحه. طيب at the end of this phase لان الفنتركل بتدايليت to accommodate the blood passing to it. ventricle volume طبعا بيزيد, انت بتضيف 20 مللي ويصل لحاجه اسمها الاند diastolic volume حوالي 140 مللي الاي دي في. هارت ساوند بنسمع او سوري في الكلمه, احنا ما بنسمعش, احنا بنسجل الفورث هارت ساوند which is not audible. not audible يعني ما نقدرش نسمعها يا اولاد لانها very faint. هنا بتتسجل بس على الفونوكارديوجرام عشان ال vibration of the atrial muscle during contraction and the rush of the blood into the ventricle. صمامات الفالفز, سيميليونر فالف مفتوحه, اسف سيميليونر فالف مقفوله اللي هي الاورتا والبلمونري, اما اللي مفتوح الايفي فالف اللي هي الميترال والترايكاسبيد. الاي سي جي بنلاقي ان البي ويف بتبتدي قبل المرحله دي ب 2 من 100 من الثانيه عشان بيحصل اتريال ديبولاريزيشن. طيب السلايد نمره 5 هنا بنتكلم على الفنتريكل سيستول بقى اللي هي بدايتها حاجه اسمها ايزومتريك كونتراكشن فيز. كلمه ايزومتريك يعني ايه؟ يعني انقباض من غير تغير في اللينث, يعني انقباض من غير ما تقصر حجم العضلات. تمام, فهنا بنقول ان في الايزومتريك كونتراكشن فيز ديوريشن 5 من 100 من الثانيه. اوكي, وال 5 من 100 من الثانيه دي الايفنت بتبتدي بقفله الاي فالف. طالما ابتدى بقفله اي فالف, غلق اي فالف, نسمع صوت على طول.
and the ventricle begin to contract isometrically من غير ما يتغير اللينث. تمام؟ وبالتالي الفنتركل close the chamber now filled with blood. كان السيميليونر مقفول واتقفل الايفي فالف في المرحله دي. الاتريال بريشر بيرتفع عشان البلج of the AV valve ring into the atria and also due to regurg of some blood into the atria قبل ما الايفي فالف يقفل يا ولاد. ventricle pressure بيرتفع من 4 يصل الى 80 ملم مركوري لانه انقبض من غير ما يتغير اللينث بتاعه. اما الفوليوم اوف ذا ventricle لان الصمامات مقفوله يبقى الفوليوم ثابت constant and this is because the blood is not compressible. heart sound هنا بقى بنسمع الفيرست component of the first heart sound عشان قفله الاي في valve. الاي سي جي هيبتدي الكيو ار اس قبل الفنتريكل contraction ب 2 من الثانيه عشان الفنتريكولار depolarization. السلايد اللي هنا اللي هو بيبتدي بالرابيد او الماكسيمم انجكشن فيز. هنا بقى ده 15 من الثانيه يمكن من اطول فترات الكاردياك سايكل. هنا بيبتدي by opening of the aortic valve ابتدى بقى سيميليونر فالف يفتح والرش of the blood into the aorta بيطلع 70% من الستروك فوليوم في المرحله دي. مرحله طويله 15% من الثانيه. الاتريال بريشر بيقل عشان الداون displacement of the AV valve ring لتحت بالshortening of the ventricle muscle. The ventricle و aortic pressure بيرتفع من 80 ل 120 ملم mercury. ليه؟ عشان ال amount of the blood ejected through the aortic valve exceed that which is escaping أو leaving the aorta. أما ال ventricle volume بيقل طبعا عشان escape of the blood وتحويل من isometric إلى isotonic contraction و ejection of the blood. heart sound نسمع بقى second component لكن بتاع الفيرست heart sound. خدوا بالكم المرحلة طويلة فاللي فاتت سمعنا فيها الفيرست component وهنا second component of the first heart sound عشان rush of the blood into aorta and vibration of the aortic wall. الصمامات سيميليونر مفتوحين لكن الاي في valve مقفولين والاي سي جي بداية التي ويف of the ECG اللي هي بداية الريبولاريزيشن of the ventricle. فالمرحلة الرابعة اللي هي اسمها الريديوزد او المينيمم ايجكشن فيز وهنا هتلاقوها على الفيجرز المراحل كلها فوق والتغيرات تحت. الوقت بتاعها 1/10 ثانية. الايفنتس اللي هي remaining اللي هي 30% من الستروك فوليوم is ejected to the aorta من البطين وعشان كده سموها reduced ejection. الفنتريكل والاورتيك بريشر بيوصل للماكسيمم وبيبتدي يقل عشان escape of the blood to the peripheral circulation بيبقى اكتر من الدم اللي طالع من البطين يا ولاد. atrial pressure بيزيد عشان الفينوس ريتيرن وقفلت الاي في فالف. الفنتريكل فوليوم بيقل عشان يصل لحاجه اسمها الاند سيستوليك فوليوم. اند سيستوليك فوليوم اللي هي حجم البطين في نهايه الانقباض. عمر البطين ما بيفضى ما بيبقاش زيرو لا هو كان 140 هيصل الى الاند سيستوليك اللي هو 70. في السلايد الثامن الفنتريكل دايستول بيبتدي بحاجه اسمها البروتو دايستوليك فيز ودي 4 من الثانيه اصغر فترات الكاردياك سايكل. الايفنت البيريود دي ما بين نهايه الفنتريكل سيستول والقفله الاورتيك فالف لسه الاورتا ما اتقفلش. الفنتريكل والاورتيك بريشر طبعا الفنتريكل بيبتدي تو ريلاكس ولكن ستيل كونتراكتد اند اتس بريشر بيقل لحوالي 20 ملم مركوري والاورتيك بريشر بيقل also عشان escape of the blood للبريفرال circulation ولكن لسه اعلى من الفنتريكل بريشر وده بيخلي شويه دم يرجعوا لورا بقى ناحيه البطين وبيملوا الكاسبس بتاعه الاي في بتاعه الاورتيك فالف at the end of this phase ويحصل انغلاق اهي closure of the semilunar valve بيحصل as a result of fall of the ventricle pressure تحت الاورتيك والبلمونري بريشر. قفله الاورتيك والبلمونري طبعا والتغير في البوتنشال انرجي للكاينيتيك انرجي lead للشارب momentary fall in the aortic pressure بنسميه dicrotic notch والventricle volume هنا بيبقى ثابت. ECG هيحصل الداون سلوب بتاع التي ويف. في السلايد نمرة 9 بيتكلم على الايزومتريك ريلاكسيشن. خدوا بالكم كان عندنا ايزومتريك كونتراكشن في بداية الانقباض لكن هنا ايزومتريك ريلاكسيشن. هنا 6 من الثانية وبتبتدي بقفلة الاورتيك فالف. قلت لكم الدم اللي هيرجع ناحية البطين في الاورطة يملى الكاسب بتاعة الاورتيك فالف ويخليهم يصطدموا ببعض ويقفل. والفنتريكل بيريلاكس ايزومتريكالي من غير ما يتغير في طوله لسه هو
shortened لكن ريح، تمام، بالبلدي كده. طيب الاتريال بريشر هيزيد فوق الفنتريكل بريشر عشان accumulated venous return، والبريشر ده ممكن يفتح الاي في فالف في نهايه هذه المرحله. اما الفنتريكل بريشر بينخفض من 90 لزيرو، والاورتيك بريشر عشان الالاستيك ريكويل بتاعت الاورطه البريشر هيزيد leading للاب دايكروتيك ويف. هارت ساوند، طالما في صمام قفل يبقى نسمع صوت هنا سكند هارت ساوند عشان قفلت الاورتيك فالف السيميليونر اللي هي السيميليونر اورتا بالمونري، والسيميليونر فالف بيبتدي في بدايه هذه المرحله، والاي في فالف بتفتح في نهايه هذه المرحله، والاي سي جي بنلاحظ نهايه التي ويف. اما السلايد العاشر هنا بيتكلم على الماكسيمم الفيلينج فيز بقى. المره دي هنفتح، تبتدي المرحله دي بفتحه الاي في فالف، والديوريشن 1/10 ثانيه. بتبتدي اهي بفتحه الاوبننج اوف ذا اي في فالف اللي هي الميترالي والترايكاسبيد عشان زياده الاتريال بريشر مور ذان فنتريكل بريشر، وبينزل في المرحله دي خدوا بالكم بالبريشر جريدينت مش بالجاذبيه مش بالجرافيتي، بريشر جريدينت 60% من ستروك فوليوم بيبقى رشد لناحيه البطين، والاتريال والفنتريكل بريشر تقريبا زيرو. الفنتريكل فوليوم بيزيد زي ما قلنا، aortic بريشر بيقل عشان continuous escape of the blood and peripheral circulation. heart sound تسمع بقى third heart sound هنا بتتسمع عشان rush of the blood into the ventricle and vibration of the ventricle wall and the chorda tendina. اما اخر مرحله اللي هي reduced filling phase دي 2/10 من الثانيه، 10% من الستروك فوليوم بس بتفلو slowly to the ventricle، والventricle volume بيزيد gradually، والventricle pressure ثابت تقريبا ل4 من 0 ل4 يعني ما عليش قوي، ارتفع 4. في السلايد رقم 11 هنا احنا بنناقش التغيرات في البريشر في الكاردياك سايكل. لو خدنا السيستوليك بريشر والدايستوليك، رايت فنتركل من 25 ل 6، ليفت 120 0 اسف 25 0، ليفت 120 الى 0، البالمونري بريشر 25 على 10، الاورتيك بريشر 120 80. وهنا في اثناء الدايستول اوف ذا فنتركل، تمام، فنتركل فيلينج بيحصل في الايرلي دايستول، والفنتركل بيبقى ريستنج، والكرونري فلو بيحصل، والاي سي جي البي ويف بتبتدي قبل الاتريال سيستول ب 2 من ثانيه، الكيو ار اس قبل الفنتركل سيستول ب 2 من 100، والتي ويف الفنتركل سيستول بتنتهي just after the T wave. Thank you very much. Thank you, my precious students.